الوقفة اللي قصاد الجمهور دي تحتم على الواحد يكون صريح أشد ما تكون الصراحة، أوضح ما تكون الحقيقة. يا جماعة أنا بحب أداء جورج سيدهم عن عبد الحليم حافظ في معبودة الجماهير وهو واقف على خشبة المسرح وبيقول لها بحبك بحبك بحبك، بقالي سنين عايز أقولها لك كلمة، بقالي سنين عايز أقولها لك، هعيش وأنا بحبك وأموت وأنا بحبك. جورج سيدهم كان أفضل وأحسن مليون مرة من عبد الحليم وهو بيقول لشادية بحبك كلمة بقالي كتير عايز أقولها لك، لأن الحب قوة، الحب إعلان، الحب صوت يعلى في السماء. بحبك بحبك بحبك، عايش وأنا بحبك وهموت وأنا بحبك. وعاش جورج سيدهم على مسرح مصر. على المسرح مع منى عبد الوهاب الليلة 10:30 مساء في رمضان على قناة مصر الأولى.